صديقي شيف شاهين، انا اريدك تسوي لي تبسي. زين، تبسي بغدادي اصلي ابو الليه. زين، طبعا انا قاعد اصور لك، وهنا احنا نصور بعدنا مستمرين. هاي الشباب كلهم ويانا بالسيت مال التصوير. يا شباب احنا شريد تبسي شريد تبسي. شكرا حبيبي أوس تدلل. بالبداية هاي ليا هياتها، راح نجيب نفس السكينة حادة وراح نقطعها على شكل شرايح، وبعدين راح نقطعها على شكل قطع ناعمة. التبسي هاي راح نسويها بطريقة شوية مختلفة. راح نجيب التبسي مالتنا ونخلي بيها اللية بالنص، وراح نشيلها ونخليها على نار هادية بحيث اللية مالتنا هذه كلها تذوب تماما، ونبدأ نشتغل بيها والنكهة تصير عندنا تخبل. بالوصفة هاي راح استعمل أنا هنا عصاعيص بالحجم هذا، مو كلش كبير، هذا الحجم ممتاز. راح نشيلهم ونخليهم بالتبسي بحيث يتحمرون عندنا تحميرة كلش ممتازة. هذا اللون هو المطلوب، راح نعطينا هذا طن نكهة للصوص. هسه راح نجيب لنا راس توم، راح نطلع من عنده كنفص تقريبا 3-4 صغار كلش كافي، وراح نشيلهم ونخليهم ويا اللحم مالتنا تنطينا نكهة رهيبة. هسه راح نسوي فراغ بالوسط ونخلي بيه طن معجون، ولازم المعجون مالتنا نحمسه كلش زين اخوي يلجع. خلي اكيد فوقها طن فلفل اسود. ملح ما نخليها المرحلة هاي، راح نخليه اخير شي، ونقلب كل هالمكونات سوية. هسه راح نخلي فوقها كمية زينة من الماء الحار، تقريبا نغطي بيهم مستوى اللحم، ننطيهم تقليبة سريعة ونغطيهم ونخليهم يطبخون على نار هادية الى ان اللحم مالتنا يستوي تماما. بالمرحلة هاي راح نجيب لنا شوية باذنجان وراح نقطعه شرايح بالشكل هذا، لا تخلوه كلش خفيف، خلوا بيه شوية سمك يطلع يخبل. وراح نجيب لنا همينة بطاطاية راح نقطعها شرايح. فلفلاية خضراء همينة نقطعها شرايح تنطينا نكهة معززة للتبسي مالتنا، يباه تخبل. وهمينة راح نجيب لنا شوية طماطة نقطعها شرايح، وراح نجيب لنا همينة بصلاية نقطعها كلها شرايح. شوف كم مرة قلت شرايح بهذا الفيديو. بالبداية قبل كل شيء حتى الباذنجان مالتنا ما يشرب هواية زيت، ايش راح نسوي؟ راح نجيب لنا كاسة نخلي بيها كمية الباذنجان، نشبعها طن ملح، وراح نقلبهم كلش زين ونخليهم 5 دقائق إلى 10 دقائق. الملح هذا يسحب كل الرطوبة من الباذنجان. على دفعات راح نقلي البطاطا مالتنا، ولا حد يخلي لي هوايه بطاطا بالجدريه لان بعدين كلها تشرب زيت. زين شهر ليش راح تشرب زيت هوايه اذا خلينا هوايه بطاطا؟ لان من نخلي هوايه بطاطا درجه الحراره مال الزيت راح تنزل كلش هوايه، وبالتالي راح تبدي تشرب زيت عندنا ويصير عندنا بطاطا ما طيبه. هسه راح نجيب لنا شويه كلينكس، نجيب الباذنجان مالتنا ونصفه على الكلينكس كلياته، نخلي فوقها كلينكسايه ثانيه ونبدي ندوس عليها كلش قوي حتى نسحب اكبر رطوبه من الباذنجان. نرجع للبوتيتو مالتنا بعد شلون صارت، ايباه تخبل. هسه راح نشيلها ونخليها على صفحه تصفى من الزيت. هسه راح نقلي الباذنجان. ملاحظه الباذنجان مالتنا اول ما راح نخليه داخل الزيت راح يشرب كميه كبيره من الزيت، بس اذا انطيناه وقت كافي انه ينقلي راح يبدي هذا الزيت كله يطلع الى برا. انتبهوا على مستوى الزيت راح ينزل، وبعدين من يستوي عندكم الباذنجان راح يصعد، وراها تشيلون الباذنجان، مو تشيلوه بالنص ويصير عندكم عبالك اسفنجايه مليانه زيت. بعد ما استوى صار لونه شويه ذهبي راح نشيله ونصفيه على صفحه. هسه راح ننزل الفلفل الاخضر مالتنا. ملاحظه الفلفل الاخضر خلوه تقريبا نص دقيقه بعدين شيلوه كلش كافي، اذا خلينا هوايه النكهه مالته راح تطلع وتصير كلها بالزيت. ونفس الشيء راح نسوي بالبصل مالتنا، همين راح نخليه تقريبا الى ان يذبل شويه ونشيله نطلعه حتى النكهه مالته تبقى داخله. هسه راح نجيب التبسي مالتنا اللي كانت تطبخ على النار، راح نشيل من عندها السيلوفين. ايباه شلون صارت تخبل، والمي مالتها تقريبا نشف. هسه راح نجيب العصاعيص ونخليها بالوسط ونسويها مثل التل. هسه على الاطراف مالتنا راح نخلي اول شيء البصل، وهسه من الاطراف راح نبدي نخلي بوتيتايه باذنجانايه فلفلايه خضراء، ونعيد الى ان نفر الفرة مالتنا كلها. هسه اخر شيء راح نجيب الطماطم مالتنا ونوزعها بين باقي الخضروات يطلع لونها وشكلها يخبل. هسه اخر شيء راح نخلي فوقها طن ملح كميه زينه لان اللحم مالتنا ما خلينا لها بالبدايه، وراح نصب فوقها كلياتها مي حار يغلي الى ان تنترس تقريبا. راح نسلفلها كلش زين ونشيلها ندخلها بالفرن. هاي شنو نطفي الكهرب؟ لك لا، طلعت هاي الكاميرا ما مسجل الفيديوهات. المهم انا عندي كم صورة راح اشوفكم اياها بعد ما تطلع من الفرن. بعد شلون صارت ايباه شكلها يخبل. واخر شي رشة اخيرة خلينا فوقها شوية كرفس. حبيبي اوس ان شاء الله حبيت هاي التبسي. شباب ان شاء الله حبيتوها، وشكرا للمتابعة. في امان الله.